مساء الخير، مساء الكلمة الحلوة والبسمة الأحلى لأحلى جمهور. دايما منمسي بالأمل والتفاؤل، بالكلمة الحلوة، بالبسمة. ابتسم رغم كل شيء، ابتسم لحياتك، ابتسم لقدرك، ابتسم لمشاكلك، ابتسم لكل من تحب فسيشعر بحبك، ابتسم لعدوك فسيشعر بقوتك، ابتسم لطفل بريء فسيشعر بحنانك. الابتسامة رائعة بالحياة، حتى الابتسامة بتريح النفسية وبتعطي ملامح حلوة للوجه وللبشرة. حلو الكلام بلسم الجراح، مثل ما بنقول دايما أقوى سلاح بالحياة هو الكلمة الحلوة. السيف بيقطع راس، الكلمة الحلوة بتقطع 100 راس. بأصعب المشاكل وأعظم المواقف بتكون الكلمة الحلوة هي سيدة الموقف. وأكيد إذا بيكون العقل النير. الله أنعم علينا سبحانه وتعالى بكتير أشياء، من أعظم نعم رب العالمين علينا وهبنا القلب وهبنا العقل. العقل هو الوعي، هو الإدراك، هو استيعاب الأمور لحتى نقدر نتخطى ونستوعب كل الأشياء السلبية بحياتنا. ويا ريت دايما كل العالم تسلط الضوء على الأشياء الإيجابية. ما في حدا بالحياة إلا ما بيواجه سلبيات وبيواجه إيجابيات، ما في حدا إلا ما عنده مشاكل، وما في حدا إلا ما عنده أشياء تفرحه. خلينا نطلع دايما عن نصف المليان من الكوب، نحط مشاكلنا ورا ظهرنا، نعتبرها من الماضي، ما نرجع نطلع لورا، دايما نفكر لقدام. المستقبل أمل، الحاضر عمل، الماضي حسرة. خلينا دايما نفكر بهيدي الطريقة وندعي ونطلب من رب العالمين يا رب تنور قلوبنا وعقولنا وتهدينا على طريق الخير. كل هيدي الاشياء اللي بتريح النفسيه حتما لها علاقه مباشره مع جسدنا ومع صحتنا. اليوم لما نكون عنا سلام داخلي، لما يكون قربنا لربنا بقوينا، يكون عنا ايمان قوي، لما نحب حالنا، نحب جسدنا، نعرف قيمه نعم رب العالمين علينا، حتما نحن بنرتاح. ما في حدا الا ما في بحياته مشاكل، بعيد وبردد وبكرر بكل حلقه. ما في حدا بيقول أنا بعرف بس ما بدي استعمل، أنا بعرف بس ما بستفيد. لا، ما فينا نقول أنا بعرف، بنقول أنا بدي أعرف، أنا بدي أتعلم، أنا يمكن ما استفدت أول مرة، هالمرة بدي استفيد. أنا بدي جرب كل شيء، من الأكل الصحي للوصفات الطبيعية للنصايح الصحية، لحتى أي تجربة صعبة بالحياة. ما نقول عن شيء مستحيل، يعني نلغي من حياتنا أداة النفي. لا أقدر، لا أستطيع، لا أعرف، ما عندي، ما في، مش موجود. خلينا دايما نقول بإذن رب العالمين لو أدركنا ما نستطيع أن نفعل لأدهشنا أنفسنا. كلنا بداخلنا طاقات دفينة نحن بنجهلها. من خلال إطلالاتنا بحب دايما نحكي بالمحبة وبالإنسانية وبالتوافق وبالسلام الداخلي وبالفرح وبالأمل وبالتفاؤل، كله مرتبط بالصحة. مواضيعنا صحية، نفسية، اجتماعية، لأنه كل هيدي الاشياء بتأثر على جسدنا وعلى طريقة تفكيرنا. وانا بدي ضلني اقول وردد، غير طريقة تفكيرك تتغير حياتك. شو ما كانت عنا مشكلة بحياتنا، بس نغير طريقة تفكيرنا، بس نفكر بإيجابية، ننظر نظرة أمل للحياة، نبتسم للقدر، نقول له بدي أتحداك، بإذن الله نتخطى ومنقدر نوقف على إجرينا. ما في حدا إلا ما بيغلط، ما في حدا إلا ما بيفشل، ما في حدا إلا ما بيسقط. واليوم اللي بيوقع بيرجع يوقف، واللي بيغلط بيصلح غلطه، واللي بيسقط بيرجع يعلى بإذن رب العالمين. مشاكلنا الصحية كتيرة وعديدة، مثل ما بنقول دايما في كتير اشياء نحن بنعملها وبنعرف انه بتضرنا، بس بنقول انه ما بنقدر نترك او ما بنقدر نطلع او ما بنقدر نوقف هيدا الشيء. اكيد لا، مثل ما قلت لكم انه لو ادركنا ما نستطيع ان نفعل لادهشنا انفسنا. كلنا عنا طاقات دفينه نحن بنجهلها. اذا نحن قررنا، الاراده بتتغلب على كل شيء اكيد. والتوعيه اليوم سواء نفسيه او صحيه او اجتماعيه، كلها، حتى التوعيه الدينيه، حتى قربنا لربنا بقوينا. كلنا بحاجه لنسمع دايما، كلنا بحاجه لنتعلم، كلنا
بحاجة لنعرف، ما حدا في يقول أنا بعرف، ما حدا في يقول أنا تعلمت. العلم كالبحار ما له نهاية. كل ما كبرنا بالعمر أكتر كل ما نحن بحاجة لنعرف أكتر، بحاجة لنتعلم أكتر، بحاجة لحدا يوعينا أكتر ونستفيد من خبرة غيرنا. خلينا نشوف هيدا الفيديو. في أصحاب بحبوك، وفي أصحاب بيعلموك، وأصحاب بيغيروك، وفي منهم بياخدوك على غير عالم غامض وبشع. حتى هني يمكن ما بيعرفوا شو وصلن. الدنيا مش يوم وسهرة ودهرة. نحنا شباب اليوم من المفروض نكون أحلى من اللي سبقونا، من المفروض نغير ونتغير بس للأحسن. صح بقعدة وحدة تتسلى، بس الأكيد هن اللي عم يتسلوا فيك. بلا أخلاق بيتعاطى. ما حدا في يمنعك هيدا اللي بيتعاطى غير حالك. هيدا اللي بيتعاطى. إذا هلقت حياتك رخيصة عندك ومش سألان عن نفسك، ما تبلي غيرك. تعاطي وتجارة المخدرات جريمة، ما تغلط بحق حالك وبحق غيرك. كلنا بنعرف انه هي المخدرات آفة المجتمع. والمميز بهيدا الفيديو اللي كتير حلو واللي بدنا نشكر إسراء حرب والشباب اللي شاركوا معها بهيدا الفيديو، انه الشباب بهيدا العمر هن عم بيوعوا كرمال موضوع المخدرات. كتير عالم بيحكونا انه هن مش قادرين يتخلصوا من هيدا المشكلة، مش قادرين يتخلصوا من هيدا العادة. مثل ما بنقول انه بالإرادة بنقدر منجرب، اكيد في ادوية، في مراكز مختصة لهيدا الموضوع، بس نحن لما نقرر طبعا وحتما بنقدر اذا الله راد. وفينا ننظف جسمنا باشياء طبيعية، مثل ما سبق وقلت انه 70% من جسم الانسان مي. كل ما كترنا سوائل، كل ما شربنا مي اكتر، كل ما شربنا زهورات اكتر، هيدا بيخلي انه تنطرد السموم من الجسم. وبنرجع وبنكرر وبنقول انه مع الإرادة بنقدر نوصل لأبعد الحدود. بالنسبة للوصفات اللي بنقدر نحن نعملها بالبيت لكتير مشاكل، ومنها من الأسئلة اللي وردتنا لهيدي الحلقة مشاكل التبول اللا إرادي سواء عند الأطفال أو عند الكبار. شو ممكن نعمل بالبيت لهيدي المشكلة؟ سبق وقلنا أنه شرب الكاكاو كتير مهم، شرب الزنجبيل رائع جدا، ناخد العسل بمنتجاتنا، في أكيد العسل الأسود، في الخلطة الخاصة للأطفال مع الكاكاو. بنقدر نحن بالبيت نعمل قشر البيض. البيض لما ما نكب القشر، وخصوصا بده يكون أفضل بلدي يكون قشر البيض الني، منحمصه ومنطحنه بودرة ومندوبه بقلب مثلا زهورات أو بقلب الكاكاو الأسود ليشربه الولد أو حتى الكبير. وهيدا كمان بيعزز الجسم بالكالسيوم. الكالسيوم إجمالا بمص الرطوبة من الجسم. الخلطة الخاصة للأطفال فيها كتير فيتامينات بنقدر ناخدها كمان كرمال تقوي جهاز المناعة وكرمال الالتهابات أو حتى ارتخاء المبولة. كمان لتقوية جهاز المناعة في بمنتجاتنا خلطة المناعة مرفقة مع الكاكاو. نحن دايما بنحكي عن أهمية الكاكاو وعن فوائد الكاكاو، إنه رائع جدا للجسم، في كتير مغنيسيوم، بيقوي الذاكرة، بينشط، بحارب ترقق العظم، بيساعد على حرق الدهون. يعني حتى مع مجموعة إنقاص الوزن بنقدر ناخد الكاكاو. بس بنصح كل أم، وخصوصا هلأ بكل حلقة بدي أعيد هيدي الجملة، ناخد خلطة المناعة والكاكاو الأسود. خلطة المناعة هيدي زهورات
للالتهابات، للجريب، للسعلة. حتى فينا نتبعها ضيافة ببيتنا، مش بس إنه إذا كان حدا مريض. لما نشرب كل يوم زهورات وخصوصا بفصل الشتاء، هو لازم على طول نشرب سخن دايما لحتى يساعد على الهضم، ليتنشط جهاز الهضمي. لما ناخد خلطة المناعة، فيها الزعتر، فيها القرويس، فيها البابونج، فيها إكليل الجبل، فيها حتى الزعرور، بتقضي على الالتهابات وبتقضي على الجريب والسعلة والإنفلونزا، وبتناسب الصغار والكبار. بنقدر نحصل على خلطة المناعة والكاكاو أكيد بمنتجاتنا. حتى مشاكل الوزن الزايد أكيد في إلها وصفات بمنتجاتنا. الخلطة الخاصة للمصران مع المكمل الغذائي والكاكاو الأسود، مثل ما بنقول دايما لما يتنشط المصران بتنشط الكبد، بتنشط الكلاوي، ما بقى في نفخة ولا غازات ولا إمساك، تلقائيا الجسم بياخد حاجته، ما بقى بيخزن. الخلطة المصران حتى كرمال الإمساك، الإمساك مرض مزمن، الإمساك مرض مخفي، ما بنعرف قديه له سلبيات على صحتنا. بخار السموم اللي عم بتضلها بالجسم أكيد بتطلع على الراس، بتعمل دوخة، بتعمل صداع، بتسبب ميجران. الأسود حول العيون، حتى الكلف بالوجه، حتى ريحة بشعة بتطلع من الجسم، ريحة عرق، ريحة نفس، بسببها أكيد الإمساك. بيجي الكبد بده يعمل وظيفته أو بده يفلتر، بيلاقي سموم بقلب الجسم، كرمال هيك بيتعب الكبد، كرمال هيك بتتعب الكلاوي. فضروري ننشط الجهاز الهضمي. تنشيط الجهاز الهضمي بالدرجة الأولى، فينا نشرب عصير الرمان، فينا نشرب مي فاترة على الريق مع حامض، فينا نكتر الزهورات. وبمنتجاتنا الخلطة الخاصة للمصران بتساعد بهيدا الموضوع إذا الله راد. من نرفق مع خلطة المصران الكاكاو الأسود، لأنه بيحرق الدهون، لأنه بيعطي إنرجي، بيقوت على القلب، ما بقى تطلب نفسنا إنه ناكل حلو. ومنتوجهم بالمكمل الغذائي اللي هو فود سبلمنت، مكمل غذائي لكل العمر، يعني من عمر 15 سنة وما فوق بنقدر ناخده. تحت ال 15 سنة أكيد في خلطة خاصة أو مكمل خاص للأطفال. هيدا بيحتوي على حبوب اللقاح وغبار الطلع والكالسيوم اللي هو من لسان البحر وحبة البركة وكتير أشياء. حتى للرياضيين، حتى الناس اللي عندهم كسل بالكبد بيقدروا ياخدوا المكمل الغذائي. هيدي المجموعة بتساعد على إنقاص الوزن. أنا بخبرتي المتواضعة، يمكن أنا رأيي صح يمكن غلط، لا أؤمن بشيء اسمه رجيم أو دايت. أنا مع نظام غذائي متوازن، أنا مع إنه نخفف خبز، نخفف مقالي، نخفف مشروبات غازية، نخفف سكر. هيدي الأشياء بتضرنا للكبد، للكلاوي، للنشاط، بتخفف من نشاطنا، حتى للكوليسترول، للدهون الزايدة بالجسم، لكل شيء بتأذي. إذا خففناهم مع إنه نشرب هيدي الأشياء، ما بنقول نحن نلغي، ما بنقول نوقف، يعني كل شيء إنه منخفف من هيدي الأشياء أكيد بنلاقي نتيجة. ومفروض هيدي المجموعة بمنتجات سليمة نضعف بين 4 ل 5 كيلو بالشهر. والناس اللي عندها كسل وما إلها جلادة تقوم وبتحس بدوخة وبتحس بلعيان وبتحس بتعب وما بعرف شو، في كتير عوارض، يعني منا كسل الكبد، منا نقص الفيتامينات، منا مشكلة البروستات، منا مشاكل تكيسات المبيض. أكيد الخلطة الخاصة للنساء والخلطة الخاصة للرجال مع العسل الأسود بمنتجاتنا هن علاج فعال لهيدا الموضوع. يعني ضعف الطاقة الجنسية عند الرجل، بغير انه نحن بننصح دايما ناكل كتير سردين، نشرب عصير الرمان، ناخد التمر والزبيب والجوز، المكسرات النية، هيدا كله بيساعد. اكيد الخلطة الخاصة للرجال هي بتقضي على هيدي المشكلة، وبنفس الوقت هي علاج فعال لمشكلة البروستات. وبننصح دايما مريض البروستات انه كتير ياخد الرمان اكل وشرب عصير، وناخد بذر اللقطين الني. بذر اللقطين من الاشياء الرائعه لهيدي المشكله باذن رب العالمين. بنقدر ناخد الخلطه الخاصه للرجال مع خلطه المناعه والكاكاو والعسل، هو بتكون مجموعه لتقويه الطاقه الجنسيه، لعلاج مشاكل الانجاب وحتى للصحه بشكل عام، وكمان بتكون علاج فعال للبروستات. والستات اللي عندهم مشكله بالانجاب، اللي عندهم تكيسات على المبيض، اللي عندهم عفوا تلخبط بالدوره الشهريه، بتطول البيريود لحتى تقطع، او نحن بالمينوبوز قطعنا هيدا العمر، كرمال تخفيف العبقات والهبات، اكيد بنقدر ناخد الخلطه الخاصه للنساء. من عمر 25 سنه بنقدر ناخد هيدي الخلطه، حتى لتنظيم الدوره بنقدر ناخدها كمقوي ومنشط لجهاز التناسلي. يعني لما نحن نقول تنشيط جهاز التناسلي، يعني من اول الاستروجين والكولاجين
منحارب ترقق العظم، بضل المبيض يشتغل، ما بقى في ترهلات، أكتر شيء بصير في تجاعيد وترهلات هون، بيضمر الصدر على البشرة، بيعطي نقاء ونضارة للبشرة لما يبقى الاستروجين والكولاجين قوي. فالخلطة الخاصة للنساء نصيحة لكل ست بتقدر تاخدها، وهيدي الخلطة بتكفينا 3 أشهر. لكن خلطة الرجال، خلطة النساء، العسل الأسود وخلطة المناعة هن علاج فعال لمشاكل تكيسات المبيض، لمشاكل الإنجاب، للضعف البذري عند الرجل، لمشاكل حتى البروستات ولتنشيط الكبد بإذن الله. إضافة حتى للأوجاع بالجسم، يعني نقص الفيتامين بيسبب أوجاع بالجسم. اليوم لما يبقى أنا عظمي عم يوجعني، نقص الكالسيوم، نقص المغنيسيوم بيسبب أوجاع بالعظم. أكيد زيت بلسم الآلام وكريم الآلام من الأشياء الرائعة جدا لداء المفاصل، للالتهابات، للروماتيزم، لوجع الرقبة، للصداع، لحتى للصدر، للناس اللي عندها قريب وعندها سعلة، للناس اللي عندها ديسك. بتقدر تستخدم زيت بلسم الآلام اللي هو زيت نعنع وقرفة وقرنفل وكافور، هيدي الزيوت الحامية اللي بتشد العصب وبتسكن الألم. وكريم الألام هو من شمع العسل، حتى كريم الألام بيقدر الولد ندهن له منه على صدره إذا كان عنده قريب أو التهابات. يفضل إنه ناخد مع زيت الألام وكريم الألام حبوب الأوميغا 3 اللي هن زيت السمك، أكيد موجود بمنتجات سليمة وفيكم تلاقوه بأي صيدلية. زيت السمك وخميرة البيرة رائعة جدا. فينا ناخد المكمل الغذائي، فينا نشرب الكاكاو، لأنه نقص الفيتامين بيسبب حتى أوجاع. إضافة لنقص الفيتامينات والمغنيسيوم بسبب هر شعر. دايما بنتغزل بشعرنا. حبوا شعركم، اهتموا بشعركم بالاشياء الطبيعية، بحمامات الزيت، بحمامات الزهورات، اذا غلينا ورق الغار، ورق الجوز، البابونج، القصعين، اكليل الجبل، إذا غلينا البصل بقشره، إذا غلينا قشر البطاطا، إذا نقعنا الرز وغسلنا شعرنا بمية الرز، كله هيدا بيعطي نقاء لشعرنا. لازم نحن كل ما نعمل إيدنا هيك على شعرنا نحس إنه في حيوية، في حياة، في لمعة حلوة. فالوصفات الطبيعية بتفيد، إضافة للمكمل الغذائي الضروري يكون نقدر ناخده مع الأوميغا 3 والكاكاو الأسود. هودي علاج فعال قبل ما نستخدم مجموعة الشعر الرائعة من منتجاتنا اللي هي زيت الشعر، بيحتوي على 13 نوع من الزيوت، إضافة لكريم الشعر مع الفيتامين بخلاصة الثوم والقرواس. بنقدر نستخدم الزيت مرتين بالأسبوع قبل الحمام، والكونديشنر ونحن عم نتحمم لما نعمل بشامبو بنرجع بنحط الكونديشنر على شعرنا، بنتركه شي 2-3 لحتى نليف جسمنا، بنرجع بنفوح الشعر بالمي. والناس اللي عندها قشرة أو الناس اللي عندها صدفية كمان بتقدر تنقع شعرها بخل التفاح قبل الحمام. ونحن بمنتجاتنا في مجموعة رائعة للبهاق، للصدفية، للأكزيما، وحتى للفطريات والصدفية سواء كان بالجسم أو بالرأس أو بأي مكان بالجسم بشكل عام. بنقدر نستخدم هاي المجموعة، وهي إذا الله راد علاج فعال. ويبقى جمال الوجه اللي نحن كلنا بنحب نحافظ على بشرة نقية ندية مشدودة بدون ما نلجأ لا لعملية تجميل، ولا مضطرين نعمل بوتوكس، ولا مضطرين نحط اشياء منا طبيعية على وجهنا. فينا نعمل ماسكات طبيعية. دايما قشرة الموزة إذا نحن مسحنا وجهنا فيها، قشرة الأفوكا إذا نحن مسحنا وجهنا، إذا عملنا ماسك لبن مع خميرة، إذا عملنا ماسك لبن مع كركم، إذا مسحنا وجهنا بالطحينة، أي ماسك بدنا نحطه على وجهنا بنقدر نستخدمه تقريبا بين 15 ل20 دقيقة. بنتركه 2-3 مرات بالأسبوع، ما في مشكل. نغلي شوية زهورات ونغسل وجهنا فيهم، ننقع مية النخالة ونغسل وجهنا فيهم، ما بيأثر. والأجمل إنه نحن نستخدم ماسكات سليمة. ماسك الأعشاب في 13 نوع من الأعشاب، بابونج، قصعين، حلبة، ترمس، حبة البركة، اشياء رائعة جدا. حتى زهر الورد نقدر نستخدمه. هيدا بكفينا تقريبا 3-4 أشهر. بشد الوجه، بيعطي نقاء الوجه 7 طبقات. بدنا شي يفوت على جذور البشرة. ناس اللي عندها كلف ونمش مع هيدا الماسك بتقدر تستخدم ماسك سمخ الشجر. هيدا اللي بيطلع بالشجر بكعب الشجرة مثل السمخ، هو هيك قطعة بتطلع على شجر الخوخ، شجر اللوز، بنلاقيها بالجبل.
هيدا اللي بيقدر يحصل على سمخ الشجر مش ضروري ياخد هيدا الماسك من عنا، بس ينقعهم، يعني تقطفون عن الشجرة، نقعوهم بخل التفاح واعملوهم ماسك للوجه رائع جدا، وحتى انه بيشد. لكن ماسك سمخ الشجر كمان رائع جدا، وماسك الفرس اللي هو من تراب البحر الميت هيدا رائع حتى للجسم، للايدين، للشعر، بنعم الشعر، للناس اللي عندها حساسية وحبوب. قبل ما نستخدم اي كريم ضروري نستخدم هودي الماسكات. وبمنتجاتنا اكيد كريم الكافيار والكولاجين وكريم الذهب. هلا بنتعرف على ريبورتاج كريم الذهب. كان يستخدم كريم الذهب بالطب القديم لمعالجة تقرحات البشرة والتجاعيد وغيرها من المشاكل الجلدية. وكريم الذهب من منتجة سليمة بيحتوي على الفيتامين إي، بيقضي على التجاعيد نهائيا خلال فترة قصيرة، بينشط وبيرمم الخلايا، بيشد الجلد وبيساعد على تبييض البشرة. لما نستخدم كريم الذهب كل يوم مساء بيعطينا بشرة لامعة ومفعمة بالحيوية من أول استعمال. لكن شفنا كريم الذهب قد ايه له فوائد للتجاعيد ولنضاره الوجه. كريم الكافيار والكولاجين كمان كرمال شد الوجه وللنضاره، ومغذي لانه بيحتوي على فيتامينات كتير. والناس اللي عندها كلف ونمش تقدر تستخدم كريم اللولو، رائع جدا إضافة للحماية اللي هو كريم النهار. طبعا بدنا نغسل وجهنا، بنغسل بالصابون، بصابون حبة البركة، صابون الكركم. بدنا نوجه تحية لخان القصر للصابون اللي عم بزودنا بأحلى أنواع صابون لمنتجات سليمة، إضافة لصابون الشبة كمان هيدا رائع ولشد الجلد، من الأشياء المهمة كتير للوجه. وفينا نستخدمه حتى للجسم، فينا نستخدم صابونة الشبة مع البودرة المعقمة اللي هي صيدلية سليمة. دايما بنقول البودرة المعقمة لشد الجلد، للمشاكل النسائية، لشد المهبل عفوا، حتى للالتهابات النسائية بكل أنواعها، للفطريات، للصدفية بالجسم، لريحة العرق، حتى لشد الصدر مع كريم شد الصدر، ومع سائل الزيت اللي للترهلات الثدي والجلد. نقدر نستخدم البودرة المعقمة لهيدا الموضوع، وكمان كغسول للوجه وللقضاء على حب الشباب. البودرة المعقمة، سائل اللوسيون مع صابونة حبة البركة، هيك بنقضي نهائيا على الحساسية وعلى حب الشباب. أكيد بمنتجاتنا في كتير أشياء، أكيد الوصفات ما بتخلص وما إلها نهاية، وبتمنى أنه يكون دايما وقتنا أكتر، وبتمنى أنه تكونوا عم تستفيدوا من الوصفات ومن الأشياء اللي نحن عم نقدمها. وأكيد بدنا نرجع نذكر ونقول مبروك فرع خلدة وفرع عكار العبدة، يعني مقابل سرايا الدرك مركز الفرقان للأعشاب والزيوت بعكار إذا الله راد، وفرع خلدة كمان على مستديرة خلدة فوق بنك ماد، يعني دغري على الدوار، ما بيضيع تحت الجسر. وإذا الله راد افتتاح فرع خلدة رح يكون نهار السبت ب10 الشهر، رح نكون موجودين أكيد من الساعة 10 الصبح للناس اللي بتحب إنها تشوفنا، وإن شاء الله يكون وجه خير، ويكون كل الفروع إنها تشتغل مثل ما نحن بدنا إذا الله راد. قريبا رح يكون في عنا كتاب بإذن الله، رح يكون في كل هيدي الوصفات الطبيعية. أكيد اليوم الحلقة رح تنعاد بإذن رب العالمين الأربعاء بالليل الساعة 12، وإضافة لبكرة الخميس كمان الساعة 12. بنشوفكم الأسبوع الجاي، إلى اللقاء.